السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي قناتي، قناة بهية وسليم. النهارده اعمل لكم هو حاجة جميلة قوي وتحفة، ولو جالكم ضيوف كمان تقدروا تعملوها سريعة وجميلة. جلاش باللحمة المفرومة على هيئة وردة. تابعوا الفيديو لغاية الآخر وامشوا على الخطوات، صدقوني هيعجبكم جدا وطعمه تحفة وجميل. خرافة، حاجة كده وهمية. شايفين حضراتكم؟ يلا بينا على المقادير والخطوات. عندي لفة جلاش بالشكل ده فردها. عندي نص كيلو لحمة مفرومة. عندي جبنة موتزاريلا أي نوع أنت عايزاه. عندي واحد فلفل رومي مقطعاه رفيع أو عايزاه لو حامي براحتك، وملح وفلفل أسود. وعندي بصلتين كبار مبشراهم وحاطة بشرة عليهم. واحد توم عشان بيطعم اللحمة المفرومة. يلا بينا على الطريقة. أول حاجة هنقطع الجلاش بالطريقة دي. خدوا بالكم معايا من الخطوة دي، خطوة مهمة جدا. بعد كده تقسميها ونلفه ونخليه على جنب دلوقتي. يلا بينا نعمل ايه اللحمة المفرومة بتاعتنا. في حلة على النار حطيت البصل وحطيت الزبدة وحطيت واحد توم كفاية قوي. فص التوم بيطعم الحاجة كده، بيخليها طعمها جميل. دلوقتي هنشوح البصلة مع بعضنا زي ما انتم شايفين كده حضراتكم. لسه حبايبي البصل بيتشوح معايا بالشكل ده، الزبده ساحت فيه، لسه بيتشوح معايا. تقدري تعمليها، دي اكله سهله وتحفه. خليكم معايا الفيديو للاخر وانتوا هتشوفوها. جالك ضيوف على غفله، انت تكوني معصبه اللحمه دي مخليها عندك في الفريزر، هتتفك معاكي على طول، يعني ما بتاخدش وقت. مجرد ما تحطيها تيجي ربع ساعه بره، تحطيها على النار 10 دقايق تلاقيها فكت معاكي. تقدري تعملي الجلاش ده، حاجه طعمها تحفه. يا دوبك تاخد لون بس معانا البصلايه. ودلوقتي يا حبايبي وصلنا للون ده اللي انا عايزاه. هنحط دلوقتي، هنضيف اللحمه المفرومه بتاعتنا. خلي بيها تقلبتين كده. بعد كده بتحطي الفلفل الاسود بتاعك زي ما انت عايزاه حامي زودي، عايزاه وسط حطي نص معلقه، هو المفروض معلقه. والملح بتاعنا برضو نص معلقه. التعصيجه دي جميله، جربيها. دلوقتي هننزل الفلفل انت مقطعاه صغير، عايزه تبشريه مع البصله بس برضه مش هيدي الطعم والريحه زي ده. توطي عليها بقى وبتسيبيها 10 دقايق وترجعي لنا وارجع لكم تاني.
دلوقتي يا حبايبي اللحمه استوت معايا زي ما انتم شايفينها كده بالشكل الجميل ده اهوت. جبت بيضايه وحطيت عليها شويه ملح وشويه فلفل اسود وشويه لبن عشان تضيع الزفاره. وهنا عندي قالب كب كيك. ما تخافوش الحاجات دي من الكيك يعني قبل كده، بس لازق مش هيطلع ابدا. دلوقتي عندي الزبده والفرشه، وهدهن القالب بتاع الكب كيك كله عشان ما يلزقش معاكي في الصينيه. زي ما حضرتك شايفه كده كلها بتدهنيها كلها كده عشان الجلاش خفيف ممكن يلزق معاكي، بس هتطلعيه برضو يعني. جميل جدا لو عملتيه لما يجيلك ضيوف بقى، بس خليكي معاه للنهايه هتشوفي شكله في النهايه يبقى عامل ازاي. دلوقتي يا حبايبي بعد ما دهنت الصينيه كلها بالزبده هوريكم ازاي بتتعمل بالطريقه دي. نزلي ايدك كده بواحده وبتحطي التانية عكسها زي ما انت شايفه كده. حطي اللحمه المفرومه وعليها الجبنه الموتزاريلا بتاعت حضرتك، وتدهنيها بالزبده برضو عشان تطلع طريه معاكي. اهو زي ما انت شايفه كده. دخلها بايديك لجوه كده عشان تطلع معاكي زي الورده. بالشكل ده. تدهني الاطراف برضو بالزبده. هعمل واحده كمان قصادكم، ورقه واحده اهي زي ما انتوا حضراتكم شايفين كده، وعليها التانية. مش هيطلع معاكي زي الورده، يبقى شكله جميل. حطي اللحمه المفرومه جبنه موتزاريلا لانها بالسمنه زي كده. تحطي عليها الاخيره دي، الورقه الاخيره عشان تطلع معاكي زي الورده. اذا تلميها اكتر لميها. ودلوقتي يا حبايبي بعد ما شكلنا الصينيه زي ما وريتكم، بتبدأي كده بسم الله الرحمن الرحيم تحطي البيض بتاعك زي ما انت شايفه كده. وبعد كده بتدخليها على الفرن بعد ما تعمليها كلها بالبيض 10 دقايق من تحت و5 دقايق تفتحي عليها الشوايه. ده الشكل النهائي يا حبايبي بعد ما طلع من الفرن. شكله تحفه وطعمه خطير جدا، وكمان حلو قوي للضيوف او عزايم عندك. تقدري تعمليه سهل جدا وسريع. واذا عجبكم الفيديو بتاعي ما تنسوش تشتركوا في قناتي وتدوسوا على الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه، باي باي.